تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. دار القرآن الكريم والسنة في غزة مشهورة في تخريج آلاف حفاظ القرآن الكريم سنوياً داخل غزة، واليوم أصبحت تنقل هذا الخير خارج غزة من خلال أكاديمية دار القرآن الكريم والسنة الإلكترونية. عندنا برامج رئيسة كبرنامج تحفيظ كتاب الله تبارك وتعالى، يدخل الطالب إلى هذا البرنامج لا يحفظ شيئاً من كتاب الله تبارك وتعالى، ويتخرج منه بعد سنوات يحفظ القرآن الكريم كاملاً. عندنا الآن بفضل الله العشرات من الحفاظ حفظوا القرآن الكريم عبر المنصات الإلكترونية. عندنا برنامج لتثبيت القرآن الكريم عبر هذه الأكاديمية. عندنا طلاب سمعوا القرآن الكريم على جلسة واحدة، هم في دولهم في إفريقيا وفي أمريكا وفي أستراليا، هم في دولهم وسمعوا القرآن الكريم على جلسة واحدة من الفجر وحتى صلاة العشاء. عندنا برنامج لتعليم أحكام التلاوة والتجويد بمراحله المختلفة. عندنا برنامج للإجازات بالسند المتصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بالقراءات العشر الصغرى والكبرى. عندنا برنامج لتعليم علوم السنة النبوية من فقه وحديث وسيرة وعقيدة ولغة إلى غير ذلك من البرامج بفضل الله تبارك وتعالى. من مميزات هذه الأكاديمية أنها تقدم برامجها لفئتي الذكور والإناث. من مزاياها أيضا أنها تغطي الفئات العمرية كافة، فعندنا طلاب تبلغ أعمارهم 6 سنوات، وعندنا طلاب تتجاوز أعمارهم 80 عاما. تأسست أكاديمية القرآن الكريم والسنة الإلكترونية سنة 2015، فيها تبارك الرحمن أكثر من 100 معلم ومعلمة للقرآن الكريم، وتخرج منها ما يزيد عن 20,000 حافظ وحافظة لكتاب الله سبحانه وتعالى. وعندنا نماذج فريدة. عندنا أحد المعلمين هو الأول على كلية الطب في الجامعة الإسلامية في قطاع غزة، يحفظ القرآن الكريم كاملا بإتقان، وقد قرأه وسمعه على جلسة واحدة، وهو مجاز بالسند المتصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بالقراءات العشر الصغرى والكبرى. يقدم هذا المعلم جميع البرامج التي نقدمها في الأكاديمية باللغتين العربية والإنجليزية للمسلمين حول العالم. له ختمتان مسجلتان في استوديو دار القرآن الكريم والسنة، إحداها برواية الإمام حفص عن عاصم، والأخرى بالقراءات العشر بالجمع. يا الله، اجعل كتابك دائما عنواني. يا الله، من نوره هبني ضياء الإيمان. يا الله، اجعل وسامي في الورى قرآني. وكذلك من مزايا هذه الأكاديمية أنها تقدم جميع برامجها مجانا دون أي مقابل مادي حسبة لله تبارك وتعالى. نذكر أن طالبا مميزا من دولة نيجيريا يقول لي: والله يا شيخ، وأنا أنظر في غرفتي بعد أن تحصل على الشهادات العلمية من المؤسسة، قال: أنظر إليها وأبكي بكاء شديدا من شدة الفرح الذي أشعر به تجاه هذا الشعور العظيم. أحد الطلاب أيضا كان يقيم في دولة أوروبية، تعلم عندنا كثيرا من البرامج، وبعد أن تعلم أصبح هو بذاته شيخا كبيرا أقام مركزا إسلاميا في دولة أوروبية. هذه الأكاديمية الإلكترونية مفتوحة 24 ساعة بانتظار تواصلكم. من خلال هذه الأكاديمية تستطيع أن تبدأ رحلة القرآن الكريم باللغة العربية والإنجليزية. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منكم وأن ييسر لكم حفظ القرآن الكريم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. في رحلة القرآن سترى العجب العجاب. ضيفنا اليوم من المالديف، ترك والد البلاد واستقر في مكة كي ينشئ ابنه على حفظ القرآن الكريم ويحقق ما لم يستطع هو أن يحققه. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. بدأت أحفظ عند الوالد والوالدة، فهم دخلوني مسجد، تمام،
فوصلت حفظت عندهم تقريبا إلى 15 جزء. أنا وأمه يعني بدأنا معه وهو صغير، يعني أول ما ولد جعلناه يسمع القرآن كثيرا، هذه أول خطوة. ثم حينما بدأ أن يتكلم بدأنا معه قاعدة النورانية. إذا أول ما جاء هنا بدأنا بألف باء، هذه أول خطوة. كيف كان دوره معك الوالد الله يحفظه؟ والله الوالد الله يحفظه كان معايا يعني تقريبا في كل حاجة، في حفظ القرآن، في حفظ المتون. نعم. يعني أنا كنت أحفظ في البيت، أحفظ عنده، نعم. بعدين أروح أسمع عند الأستاذ، أراجع عنده، بعدين أروح أراجع عند الأستاذ. ما شاء الله تبارك الله. كنت أحفظ في البيت وأراجع مع الوالد، وفي المسجد هم ما يهتمون كثير بالمراجعة بس بالدرس يعني بالحفظ، فكان حفظي كذا ضعيف. فبعد فترة نقلني الوالد إلى حلقة الشيخ أحمد المجرشي، رحت بدأت عنده، رجعت مرة ثانية من سورة الناس لأن وصلت إلى سورة غافر. ثم نقلني الشيخ أحمد المجرشي نقلني إلى أستاذي اللي ختمت عنده، أستاذ إسماعيل العروسي. وكذلك الفترة الأخيرة خاصة الأستاذ إسماعيل صبر، يعني صابر وكذلك جاد، وله فضل على الخضر والأبناء كلها في الحفظ. ختمت عنده من غافر إلى آخر البقرة، ثم يعني عدت واتقنت عنده القرآن. الإتقان يجعلني وقت، ولكن بفضل الله تعالى الإتقان هي الذي ميز خضر عن غيره. أول ما ذهبنا إلى الشيخ محمد المنصري، أول لقاء معه أستاذ إسماعيل أخذنا إلى الشيخ محمد المنصري، قال هو لم يمر به مثل خضر في الإتقان. شيخ، يقولون أن القرآن يأخذ الشاب كل وقته، يعني ما عنده وقت للعب، ما عنده وقت يخرج، ما عنده وقت. هل هذا صحيح ولا بالعكس؟ لا. كيف؟ في وقت كثير يعني. تلعب مع الشباب؟ ألعب. إيش هي الهواية اللي تمارسها؟ أنا بالنسبة لي أنا أحب الرسم وأحب الخط. نعم، ما شاء الله خطاط. مو مرة. نعم. يعني أحب الخط والرسم. بالنسبة مع الشباب أنا بعض الأحيان نلعب يعني ألعاب مثل إيش الألعاب؟ كورة، طائرة، زي كذا. أنا من سورة التوبة إلى البقرة تقريبا كنت ذيك الفترة كنت أحفظ مقدار كبير، يعني تقريبا كل يوم 7 صفحات إلى 10 صفحات. كنت أروح المسجد أجلس من العصر للعشاء وأرجع البيت وأحفظ كذا. كان ذيك الفترة شوية كذا فيها جد. شيخ خضر، بعد أن حفظت كتاب الله سبحانه وتعالى، ما قصة دخولك في القراءات وتعلم القراءات؟ أنا بعد ما حفظت وختمت وكذا. كم كان عمرك لما ختمت؟ ختمت أتذكر 12 أو 11 سنة. نعم. الأستاذ قال لي تبغى قراءات وكذا؟ قلت له إيه، أنا يعني أبغى قراءات وكذا. فبعد فترة قال لي نروح نكلم الشيخ محمد المنصري. قلت له تمام. فرحت أنا والوالد عند الشيخ محمد المنصري. بعدين قال لي خلاص تيجيني من بكرة التحفة والجزرية ونبدأ عاصم. فرحت بدأت عنده تقريبا إلى وصلت سورة يوسف، فقال لي خلاص وقف هنا وابدأ جمع الصغرى. فالحمد لله جمعت عنده الصغرى، الكبرى، النافعية والشواذ، ويعني الحمد لله. ما شاء الله تبارك. كم أخذت معك القراءات؟ كم سنة تقريبا؟ قراءات تقريبا 3 سنوات. شيخ خضر، حصلت على الإجازات والسند؟ نعم، إجازات. ما هي الإجازات؟ حصلت على إجازة في عاصم مفردة. ما شاء الله. وإجازة في 10 الصغرى. نعم. وإجازة في 10 الزوائد، في 4 زوائد. نعم. وإجازة في 10 النافعية. ما شاء الله. وإجازات يعني متفرقة في شاطبية ومتون يعني. ما شاء الله. أما إجازة الكبرى لسه ما أخذتها، لأنه الشيخ طالب مننا يعني نختبر اختبار رسمي في نعم. برنامج الإجازة والإقراء في جامعة أم القرى. نعم. بعدين نأخذ الإجازة. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ليس بالأمر السهل أن يحفظ شاب غير عربي القرآن الكريم كامل وبالقراءات وهو صغير سن. ويحدثني الشيخ خضر عن والدينا في المنزل أنهم كانوا حريصين أنهم يحدثونا بلغة أهل المالديف، وهذه قصة أخرى وتربية عظيمة للابن. شيخ خضر حبيبنا الله يحفظك، أنت جئت هنا إلى مكة المكرمة كان عمرك سنتين. في أي مرحلة دراسية أنت الآن؟ الآن ثالث متوسط. ثالث متوسط، يعني كل المراحل الدراسية هنا في مكة. في مكة. يعني أنت لا تعرف أن تتكلم اللغة المالديفية؟ لا أعرف أريد اللغة. تعرف؟ كيف تعلمتها؟ مع الوالد والوالدة في البيت يعني. حينما جئت المملكة العربية السعودية لا أعرف اللغة العربية شيء منها، أعرف السلام عليكم فقط. والأولاد هم جاءوا صغار بدأوا هنا بيئة العربية في البيت أتحدث باللغة لغة الأم، لكنهم بفضل القرآن تعلموا اللغة حتى. طموح الشيخ خضر مع القرآن مع كتاب الله سبحانه وتعالى؟ طموحي إنه في المالديف نعم أبدأ مقرأة في المالديف، قراءات، نعم، بحيث أخرج جيل قراءات تبارك. في المالديف، لأنه ما عندنا في المالديف قراءات. نعم ما شاء الله تبارك الله. هذا بصراحة اللي أحببته بالشيخ خضر الله يحفظه ويطول في عمره، يريد أن ينشر هذا القرآن يعني مصداقا لحديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وهو ذهب إلى الأنفع والأقرب وهم بلده وأهله وأجداده. أوصي جميع الآباء أن يعطي من وقتهم للأبناء خاصة في دراستهم سواء كان القرآن وغيره، يجلس معهم حتى يعني شغل معهم بالقرآن. القرآن هي علمهم اللغة، علمهم ما وصلهم كلها بفضل القرآن. حفظ القرآن يعني مشروع تبدأ فيه، وهذا مشروع ما هو سهل، يعني فيه من تخصيص وقت، نية صادقة، إلى متابعة، إلى شيخ متقن تقرأ عليه، إلى مراجعة، فهذا ما هو سهل، لكن مع الجد مع الاجتهاد مع هذا الله ييسر عليك وتختم إن شاء الله. يعني شيخ خضر تبارك الرحمن، أنت من أسرة قرآنية، اللي أعرف أن أختك الصغيرة ختمت القرآن ما شاء الله تبارك الله. كم عمرها؟ أظن 13 سنة ما شاء الله تبارك الله. وأخوك الأصغر باقي له تقريبا سورة البقرة وقليل من آل عمران ويختم ما شاء الله. نعم. نريد أن نعرف أثر القرآن على أسرتك، على إخوانك، على والدينك، في البيت كله. ما هو أثر القرآن عليكم؟ يعني بحمد من الله وتوفيق، يعني في أثر كبير للقرآن على الأسرة، علي أنا شخصيا، من توفيق في الدراسة، توفيق في كل شؤون الحياة. نعم. السعادة التي تجدها حينما يحفظ ولدك أو بنتك القرآن هذه ما نستطيع نعبرها. السعادة كل يبحث في الدنيا السعادة، يعني سبحان الله. اجعل طريق سعادتي إيماني يا الله، أسعد به قلبي للوجدان. بكاء الأب رحمة من الله سبحانه وتعالى نزلت على قلبه بسبب فرحة القرآن. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. رحلة متذبذبة مع القرآن مرت بمراحل عديدة من الإحباط والهمة والفرح، وهي رحلة الحافظ علي واصل من سوريا والذي التقينا معه في إسطنبول. كانت البداية، كان عمري 10 سنوات، كنت في مسجد العمري في ريف دمشق، وكان آنذاك لدي شيخ اسمه الشيخ أنس الحلو، وعندما رأى تلاوتي وضبطي وإتقاني قال لي كلمة كانت جميلة ومحفزة جدا جدا. هي كانت كلمة قال لي: يا علي أنت ستحفظ كتاب الله عز وجل. هذه الكلمة هي كانت شعلة الانطلاقة. ثم بعد ذلك
توقفت عن الحفظ إلى سن 14 أو 15. راجعت البقرة وآل عمران. شيخ علي الله يبارك فيك، أنت توقفت أكثر من مرة نعم. في هذه الرحلة القرآنية، يعني كنت تحفظ ثم تتوقف ثم تحفظ ثم تتوقف، ما سبب هذا التوقف؟ يعني في بداية كل طريقة حفظ قرآن كريم يحتاج الإنسان أن يبني قاعدة، نعم. ولو هذه القاعدة تكون بسيطة. صحيح. ليش؟ لأن يعني حفظ القرآن الكريم يعني يكون على الإنسان صعب حقيقة. أحيانا الإنسان يعني يصيبه الكسل فيتوقف. مثلا أنت تحفظ البقرة وآل عمران تقول لا داعي أن أحفظ المائدة. نعم. أحيانا يكون التوقف في دافع إيش؟ في دافع الفتور يصيب الإنسان. حفظت 12 جزءا على أحد المشايخ المصريين، الشيخ اسمه الشيخ أحمد حميدو جزاه الله خيرا. طبعا كانت بداية صعبة جدا، ثم بعد ذلك طبعا توقفت عن الحفظ فترة قصيرة كانت أشهر، لكن كانت هي من أشد الأشهر. كنت بعيدا عن كتاب الله عز وجل أشد البعد. السبب الثاني الذي اعتراني في حفظ 12 جزءا، مثلا كانوا أحيانا أهلي يفخرون فيني، يقولون مثلا علي يحفظ 12 جزءا من كتاب الله، وأنا بيني وبين نفسي لم أثبت 12 جزءا. يعني لو قلت لي شيخ، نعم، لو سألتني شيخ فهد قلت لي ابدأ من هذا الجزء أو من هذه الآية لا أستطيع الإكمال حقيقة. وكما يقولون رقابة الضمير أصعب ب1000 مرة من رقابة الأمر. صحيح صحيح. وخصوصا الرقابة الإلهية، يعني أنت أمام الناس حافظ 10 أجزاء، نعم، ولكن بينك وبين نفسك أنت لست حافظ. أنت لا نعم. تحفظ شيء. وكثير من الحفاظ هكذا. صحيح. الفتور في رحلة حفظ القرآن الكريم طبيعية، ولكن النقطة الفاصلة والمؤثرة هي ما بعد ذلك، فإما أن تيأس وتتوقف، وإما أن تتغلب على نفسك والشيطان وتكمل الطريق للانضمام إلى ركب الحفاظ. إلى أن أرشدني الله عز وجل إلى أحد المشاريع القرآنية الناجحة المثمرة، مشروع القارئ الماهر حقيقة، الذي ينطلق من حديث عائشة رضي الله عنها: الماهر بالقرآن مع السفر الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. كانت أجمل بداية مع هذا الحديث. شيخنا الشيخ علي، حدثنا عن دور الوالد رحمه الله مع رحلتك القرآنية، كيف كان يشجعك على حفظ القرآن؟ سبحان الله شيخنا، كان دور الوالد رحمه الله. طبعا أنا سبحان الله عندما أتحدث عن والدي لا أتحدث عنه كأب فقط، إنما أتحدث عنه كمعلم وكأب وصديق ومربي ناجح. كان سبحان الله كان تقريبا يشاركني في حفظي للقرآن الكريم. هو حفظ سورة البقرة كاملة قبل وفاته بأيام. قال لي: يا علي، ما رأيك أن نراجع سورة البقرة مع بعضنا؟ فنبدأ بالمراجعة صفحة بصفحة إلى أن ننهي سورة البقرة كاملة في الجلسة الواحدة. نعم، في الجلسة الواحدة. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. نفرح عندما نرى أثر برامجنا القرآنية الدعوية على الشباب، وكيف كان أثر البرنامج الذي قدمناه سبب بعد الله سبحانه وتعالى في طموح وتشجيع ضيفنا اليوم لحفظ القرآن الكريم. شيخ علي، كيف وجدت التحفيز؟ كيف كنت تحفز نفسك على الحفظ والمراجعة؟ بداية سبحان الله شيخنا، في عام 2015 أول ما بدأت بحفظ كتاب الله عز وجل، كان والدي رحمه الله يشاهد حلقات من برنامج بالقرآن اهتديت. ما شاء الله تبارك الله. اي والله سبحان الله، كانت طبعا الحلقات سبحان الله كانت جميلة ورائعة جدا. فكان والدي رحمه الله يشاهد يعني التلفاز، وأنا أيضا كنت أشاهد معه. فكان ينظر إلي، وخصوصا أنا في بداية حفظي كان يقول لي: يا علي، متى أراك حافظا لكتاب الله؟ سبحان الله. طبعا كانت لحظات جميلة. شوقا إلى المولى أتيت، أسلمت روحي للإله، نور الحنايا والطلوع الذي حفزني
للانتقال من هذه المرحلة. أولا الاستعانة بالله عز وجل، ثانيا كانوا المشايخ جزاهم الله خيرا يحفزوننا أن هناك يوجد اختبارات نهائية للمشروع، إذا لم تنجح في الاختبارات النهائية لا تكرم. فكان لهذا المشروع وقع في قلوبنا جدا، وطبعا خصوصا نحن خضعنا ل15 اختبارا في كتاب الله عز وجل. طبعا برنامج مراجعة، برنامج حفظ، برنامج تثبيت. نعم. لا يعني نبدأ بشيء جديد من الحفظ أو المراجعة حتى نكون حتى نكون قد قرأنا كل الماضي. نعم. وكنا نراجع في كل يوم 5 أجزاء على الأقل. هذه تبارك الله. يوميا عندك برنامج مراجعة 5 أجزاء. طبعا سبحان الله أنا سأتكلم عن ما قبل الختم، ولو كانت هي بأشهر، لكن سبحان الله كانت من أجمل الأيام. سبحان الله أيام لا تنسى، أيام ختم كتاب الله عز وجل. والشعور الذي يرافق ختم القرآن هو الأجزاء الأخيرة التي تكون قبل عما وتبارك، الجزء 26 والجزء 27. فسبحان الله أنا هنا يعني شعرت أني قربت على الختم. فطبعا قلت لشيخي وقلت لأهلي هذه الكلمة، قلت طبعا وكانت كلمة لا أنساها أبدا ما دمت حيا، قلت عندما تقترب النفس البشرية من تحقيق أهدافها وغاياتها تصعد المعنويات إلى السماء كي تشكر ربها على الصبر والثبات وتقول وعجلت إليك ربي لترضى. قرأت على شيخي حينها الجزء 27 في 5 أيام. طبعا كنت متحمس جدا سبحان الله لإنهاء كتاب الله عز وجل. حفظنا كتاب الله عز وجل في هذا المشروع على شيخنا وأستاذنا ومعلمنا شيخنا الشيخ بلال الكرج جزاه الله خيرا. أهلي كانوا يعني ينتظرونني، خصوصا والدي يعني رحمه الله كان ينتظرني على الباب يعني حتى آتي. فعندما أتيت عليه قبلته وصافحته وقبلت يعني يده ورجله، فسبحان الله وبارك لي وخبر يعني الأحبة والأقارب، وكانت لحظات جميلة جدا جدا. كانت أجمل لحظات هي لحظات حفظ كتاب الله عز وجل. يا الله اجعل كتابك دائما عنواني، يا الله من نوره هبني ضياء الإيمان. هل وجدت بركة القرآن وحفظك للقرآن في حياتك كل حياتك؟ نعم سبحان الله شيخنا. القرآن حقيقة خير صاحب وخير مؤيد وخير ناصر لهذا الإنسان. كنا سبحان الله أنا خلال دراستي في السنة الجامعية الأولى بالأخص بالفصل الأول كان لدينا 11 مادة في الفصل الأول، نجحت في 8 مواد وفي 3 مواد لم أستطع أن أنجح بهما، فكنت متوتر وقلق جدا. ومن عادتي أنا في كل يوم أقرأ 5 أجزاء، لكن سبحان الله في هذا اليوم بالأخص لم أقرأ فيه ولا جزء. فسبحان الله بدأت بمراجعة ال5 أجزاء. قلت سأبدأ بالمراجعة، قرأت الجزء الأول والثاني والثالث والرابع والخامس. والله شيخنا شعرت أنها كالبلسم على قلبي. الله أكبر. لم أشعر بعدها بشيء أبدا. الله أكبر. أنا بفضل الله عز وجل شيخنا انتهيت من دراسة البكالوريا ودخلت في كلية الشريعة بشكل مباشر. الله أكبر. ومن فضل الله عز وجل أنهم طبعا افتتحوا فرع اللغة العربية في دراسة الشريعة. نعم. دخلت يعني سجلت وسبحان الله وأتاني القبول مباشرة. هذا من تيسير الله عز وجل لي ومن فضله طبعا من فضل حفظ القرآن الكريم أيضا. حتى شيخنا سبحان الله سأذكر موقف بسيط جدا جدا. عندما انتهيت من دراستي الجامعية بقيت 5 أشهر وأنا أبحث عن عمل. سبحان الله أيضا شيخنا شعرت أن كل الأبواب مقفلة أمامي، كل الأبواب، أقدم فرصة عمل هنا وهنا وهنا، حيرة عجيبة سبحان الله. فعزمت الرحيل أن أذهب إلى هنا إلى اسطنبول. قلت علي يعني أجد من غزة إلى لا من أورفا إلى اسطنبول. نعم. علي أجد يعني نعم. بغيتي. نعم. فسبحان الله شيخنا عندما أتيت إلى هنا مثلا يسألني أحدهم ما معك؟ أقول له أنا حافظ كتاب الله. يقول لي وأيضا أقول له متخرج من كلية الشريعة. قالوا هذا يكفينا. أنعم وأكرم. سبحان الله. وفقت أيضا في سكني، يعني في مسيرتي في سكني، ووفقت أيضا في عملي الذي أعمل به الآن أيضا بفضل الله عز وجل. شعرت بفتح عجيب هنا شيخنا.
يعني أشعر أن الأشياء هي تسير لوحدها والله يا شيخ بلا علي، واسطة. كل من قابلت من حفاظ كتاب الله عز وجل نعم. أجد هذا التيسير في حياتي. سبحان الله. أي والله نعم. شيخنا التيسير، يعني حامل القرآن لا يجزع نعم. ولا يخاف من أي شيء. نعم تمر في لحظات، نعم. في لحظات تعب واختبار من الله عز وجل، لكن لا تيأس. الله أكبر. الجأ إلى كتاب الله عز وجل، راجع القرآن الكريم، وكما يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. الله أكبر. كان يقولها لنا شيخنا الشيخ بلال: اجعل القرآن رقم 1 في حياتك، والقرآن يجعلك رقما 1 في كل شيء. العجيب في قصة الشيخ علي أن توقف في رحلته القرآنية عن حفظ القرآن أكثر من مرة، شعر بإحباط، وسوس إليه الشيطان وحبط عن الاستمرار في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، حتى عاد إلى القرآن أقوى وحفظ القرآن وبالقراءات. وأنت كذلك في رحلتك القرآنية، إذا شعرت بإحباط أو شعرت في يوم من الأيام أنك توقفت عن الحفظ ووسوس إليك الشيطان، استعن بالله وادعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلك من أهل القرآن الحافظين لكتاب الله سبحانه وتعالى، وبإذن الله عز وجل ستكون حافظا لكتاب الله عز وجل. ابحث عن حافز ومشجع، ولعل يكون هذا البرنامج وسام القرآن هو الحافز لك للاستمرار في كتاب الله عز وجل. تحلو حياتي بقرآني وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي وغدا وسامي قرآني. يا الله اجعل كتابك دائما عنواني، يا الله